ايه الفرق ما بين الديجيتال ماركتنج والتراديشنال ماركتنج؟ التراديشنال ماركتنج هو التسويق التقليدي، اعلانات التلفزيون، اعلانات الراديو، اعلانات الصحف، البانرات اللي في الشوارع وهكذا. الديجيتال ماركتنج هو التسويق الرقمي اللي هو من خلال السوشيال ميديا وجوجل والويب سايتس والفيسبوك وانستجرام وغيره. الفرق مش بس في الوسيلة، الفرق كمان في الدقة والتكلفة والسرعة. الديجيتال ماركتنج اسرع، ارخص، ادق، لانك بتحدد بالتحديد مين هم الكاستمرز او مين هم العملاء اللي انت محتاج ان هم يشوفوا الحملة التسويقية بتاعتك. بينما التراديشنال ماركتنج اقل طبعا في الدقة بشكل كبير، مكلف اكتر بشكل كبير جدا، ولكنه بيناسب نوعية معينة من الجمهور اللي هم بيسموها ماس ماركتنج، اللي انت عايز المنتج بتاعك يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس، باعتبار ان السلعة بتاعتك هي سلعة بيستخدمها كل الناس. فالفكرة مش مين فيهم أحسن أو مين فيهم أفضل، أو مين هيحل محل مين، أو هل الديجيتال ماركتنج هيحل محل التراديشنال. لا خالص. الفكرة إن أنت تستخدم كل واحد فيهم بالشكل اللي يناسب المنتج بتاعك. وأفضل بقى حاجة، والحاجة الأصح، إن أنت تدمج الاتنين مع بعض وتستخدمهم بذكاء.